السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. البنات توحشتكم الصراحه، من العيد ما بقيت حطيت شي حاجه. اليوم قلت والله تنشارك هذا الروتين مع البنات. المهم ما فيه شي حاجه، غير بغيت نسلم عليكم ونشوفكم وتشوفوني. هادشي اللي كاين البنات. كي دايرين نتوما؟ اشنو كتعاودوا؟ ياك بخير وعلى خير؟ كي دايرة الصحيحه؟ ياك كلشي مزيان؟ نتمنىكم اخواتاتي تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. نتوما البنات راكم العائلة ديالي الثانية، والله العظيم البنات الا كنتوحشكم. المهم البنات هنايا غادي ندور بالدار هكا. هذا راه صباح السبت البنات، بعد ما مشاو الوليدات مع 10 للمدرسه، نط باش نجمع الدار. غادي ندور هكا بالدار واحد الدويره خفيفه، غير غادي نجمع ونشطب وصافي، هادشي اللي كاين. عاد غادي ندوز للكوزينه ان شاء الله باش نوجد الغدا. غادي نوجد واحد الطاوه ديال الخضرة والدجاج البنات، كتجي زوينة وسهلة وتيبغيوها الدراري هكا. المهم البنات خليكم معايا ان شاء الله، وما تنسونيش من واحد like ومن واحد les commentaires يكون محفز. واللي مازال ما اشترك في القناة يشترك، مرحبا والف مرحبا، انضموا للعائلة ديالنا الصغيرة. المهم البنات انا بحال بديت البنات كنمل وكنيأس من هاد القناة والله العظيم. غير الصداقة ديالكم ووجوهكم البنات والكلمات الطيبة اللي كتخليو ليا في les commentaires هما اللي مازال مخليني زايدة القدام والله العظيم البنات. ما كاينش شي حاجة غير تماره وصافي، كتقاتلي مع الفيديو هكا باش تقاديه، باش تمونطيه. شحال انت كتضربي في تماره وكتقاتلي مع داك الفيديو باش تقاديه، ملي كتحطيه في القناة ما كاينش تفاعل، ما كيدخل لك والو، ما كيدخل لك لا دولار لا حتى شي حاجة. المهم غير الصدقة ديالكم كيف ما قلت لكم هي اللي مخلياني مستمرة وصافي البنات. هادشي اللي كاين، ايوا هادشي اللي عطا الله، ما عندنا ما نديرو، الحمد لله على كل حال. حنا منسين راسنا وصافي. ايوا شنو كتعاودوا نتوما؟ كي دايرين مع العمل ديالكم مع وليداتكم؟ كنشكر الناس كاملين اللي كيدخلوا عندي القناة وكيخليو ليا les commentaires، شكرا لكم بزاف البنات والله العظيم البنات. كيف ما قلت لكم هذا الشيء اللي كيخليني نحط هكا شي حاجة في القناة. ايوا الحمد لله هادشي اللي عطا الله. كان كيسحب لينا واش هاد القناة غادي تدخل لينا زعما شي حاجة، ولكن البنات ما كاين والو، كاينه غير الصدقة ديالكم صافي، هادشي اللي كاين والحمد لله. الصدقة راه ماشي شي حاجة اللي قليله ولا رخيصة. شفتوا البنات هذيك العصا ديال الشطابه وريتها لكم، هذيك البنات راه باقا جديدة، يلا خديتها، عصبوني الدراري وانا نوض بغيت نضربهم بها وهي تهرس، صافي هرستها. ايوا راه جلست كنشطب والله العظيم كضرني في ظهري، وكل نهار كنقول غادي ناخذ عصا جديدة وكنساها حتى كنبغي نشطب عاد كنتفكر. ايوا هادشي اللي كاين، الله يهديهم والله يصلحهم وصافي، والله يعطينا معاهم اتساع الخاطر. هادشي اللي كاين البنات. الوليدات ملي كيبداو يكبروا شوية كيبداو يصعابوا. ايوا الحمد لله على كل حال البنات، الحمد لله اللهم لك الحمد. المهم البنات انا دزت لهاد الصاله بعد ما جمعت داك البيت ديال الكلاس فين تنجلسوا، دزت باش نجمع الصاله وهزيت دوك المانط كاملين دوزتهم البيت النعاس ديالي تا نسالي، كنخليه هو الاخر حتى كنسالي عاد كندوز باش نجمعو. ايوا هنايا دزت المراة حتى هو غادي نقية. المهم هكا داك الروتين اليومي الخفيف. انا كيعجبني البنات نجمع الدار عاد ندخل الكوزينة، باش هكا ملي نخرج من الكوزينة كنلقى الدار نقية، كيعجبني الحال. كاين اللي تيسبق الغدا والعجينه وداك الشيء هو الاول، انا لا، عزيز عليا نجمع الدار هي الاولى عاد ندوز باش نوجد الغدا. وهنايا البنات راني جمعت الدار وهذوك الفريخات اللي وريتكم راني ديتهم للسرجم باش هما مساكن حتى هما يبدلوا الجو. شوفوا لاله آية بعد ما جمعت البيت وقاديته قالت لي ماما قلبي لي الطابله خليني نلعب دار. ايوا قلبت ليها الطابله، شوفوا شنو دايرة. هي كتلعب مسكينه حتى هي منسى راسها، هنا راه مشعله لها التلفازه وكتلعب. هما الفريخات مساكن حتى هما، بغيت نحيدهم البنات، كنحس بحال اللي راهم صراحة مقصرين من جهتهم، بغيت نحيدهم صافي غادي نبيعهم. قلت لكم البنات دوك الفريخات بغيت نحيدهم الصراحه، قلت لولدي صافي ديهم بيعهم، كيبقى مساكن يغوتو، راجلي ما كيبغيش داك الصداع ديالهم. كنشدو حنا واحد الفوطه نشرو عليهم هكا باش يسكتوا، الصراحة كيبقاو فيا. قلنا صافي خصنا نحيدوهم، ما عندنا ما نديرو بهم مساكن، نبقاو نتذنبوا منهم. كيبغيو البنات الدار تكون كبيرة، يبغيو السطاح، يبغيو la cour، انا ما عنديش داكشي. المهم البنات هنايا دزت الكوزينة باش نوجد الغدا. هنايا البنات عندي الدجاج، غادي نوجد هكا واحد الطاوه ديال الخضرة مع الدجاج داخل الفران ان شاء الله. المهم البنات شديت واحد جوج بصلات هكا كبار، شلطتهم هكا جنيوحات على شكل طولي، درت فوق منهم خيزو حتى هو قطعته دوائر، البطاطا حتى هي قطعتها دوائر، هانتوما كتشوفوا البنات. عاد غادي نضيف الدجاج ان شاء الله. عرفتوا هاد الطاوه تجي بنينه يا البنات، واحد المذاق تيجي فيها مختلف، ماشي بحال الطاجين، ماشي بحال الكوكوط، سبحان الله كيجي فيها واحد المذاق ما نقول لكمش يا البنات، كتجي زوينة بصراحة. وتياكلوها الدراري هكا، تديروا فيها الخضرة اللي عندكم، كتقدروا ديروا فيها ال courgette، شنو اخر. المهم الخضرة كاملة اللي عندكم هكا، شي حاجة خضيره هكا منوعة. انا شي مرات كندير فيها حتى داك اللفت الابيض حتى هو كنديرو، غير الدراري ما تيبغيوش داكشي علاش ما تنديروش بزاف. تتجي بنينه يا البنات، غير جربوها الا كنتو هكا ما تديروش هاد الطاوه ديال الخضرة هكا في الفران، جربوها البنات على حسابي والله البنات الا كتجي فنه. المهم بعد ما كملت ديك الخضيره ديالي، درت الدجاج، درت واحد الفلفله حلوة هكا قطعتها دوائر. هنايا البنات شديت واحد زليفه، درت فيها واحد الكاس ديال الماء، حكيت واحد الريس ديال الثومه، درت واحد القبيطه ديال قزبر ومعدنوس حتى هي هكا قطعتهم. غادي ندير راس معلقه ديال الملحة، قياس ديالكم ديال الملحة، وغادي ندير لقامه كاملة. عندي البنات لي بزار. المهم هاد الطاوه كتبغي واحد شوية تكون فيها واحد اللسعه ديال الحروره، تبغي تجي هكا حارة شوية، كتبغي البنه. غادي ندير واحد شوية ديال هذه اللقامه ديال الحوت البنات، بقات ليا من رمضان. لا البنات هذه راه ماشي لقامه ديال الحوت، هذه الخرقوم، سمحوا لي دخلت دابا ايه وهي تخربقني. هذاك الخرقوم شوية تحميره. غادي ندير كيف ما قلت لكم لقامه ديال الحوت، هي ديال الحوت وكنديرها انا لا في الحوت ولا في الدجاج، كتجي صراحة بنينه، بقات عندي من رمضان. وشي شوية سكينجبير والزيت صافي، وغادي نخلط كلشي وغادي ندخلو للفران ان شاء الله. ونسيت ما شاركت معكم البنات ديك مطيشه cerise، بغيت نهضر لكم على هاد العيبات البنات ديال العطريه. عيبهم الوحيد هو هاد شوفوا البنات ملي كتخوي هكا لقامه كيبقاو كتوسخ ديك الغطايه من الفوق، كيقلقوني هكا دائما كنغسلهم وكيعاودوا دغيا يتوسخوا. كنت دايرة واحد المعلقة هكا صغيرة، هي تنحلهم وتنجبد لقامه بديك المعلقة باش ما يتوسخوش ليا، ولكن شي مرات كتلف لك ديك المعلقة كضطري تهزي تخوي بيهم صافي وكتوسخ. هذا هو عيبهم الصراحة. انا راه تنديرهم هكا تنحطهم نخدم بيهم شي شوية كيطلعوا ليا في راسي كنحيدهم وكنجبد بحال هادو اللي عندي، بحال هادي اللي عندي فيها الملحة كندير فيهم لقامه، استغفر الله العظيم، كندير فيهم لقامه وكنبقى نخدم بيهم هكا عمليا كثر الصراحة. هادوك راه غير الديكور. المهم البنات بعد ما خلطت ديك الزليفه، شفتوا الطريقة البنات اللي كدير هكا الزليفه فيها كلشي لقامه كاملة، كديريها حتى للطاجين. بعد ما كتستفي الطاجين الخضيره ديالك كاملة، كتشدي هاد الزليفه وكتسقي بهذاك الطاجين من الفوق، كيجي بنين. المهم البنات هذه هي الطريقة ديالي انا، لا للطاجين ولا للطاوه. نتمنى تعجبكم ونتمنى تجربوها. المهم البنات انا كنشارك معكم داكشي بسيط البنات، راه كنمونطي لكم في الفيديو ومشى على الفران كنطيب في الخبز. هادشي اللي كاين البنات. نتمنى الفيديو ديال نهار اليوم يعجبكم ان شاء الله، وإلا عجبكم هذا الفيديو ما تنسوناش يا البنات من داك ال like، هذاك ال like اللي تلقى الناس تيتفرجوا ما تيديروش ليا ال like، ما عرفتش علاش. المهم ما كاين باس، كلشي زين. شكرا لكم على المشاهدة وعلى كلشي البنات. والخبز راه عندي البنات، مهنية من الخبز. كنت عجنت هكا في العشية وبقى ليا الخبز صافي، وقلت بلا ما نعجن، الا عجنت غادي يضيع داك الخبز. انا غادي نوريكم دوك الخبيزات اللي بقاو عندي. واحد الخبيز اللي كيجي زوين البنات، كيجي روعه. كتعجنوا هكا بالدقيق بالقمح الكامل وكديروا فيه النافع، من بعد كتخليوه هكا يخمر، الخميره بلديه بطبيعة الحال، كتخليوه يخمر. عاد البنات كدوزو باش تقرصو، كتقرصوه بالنخاله، تقرصوه بالنخاله صافي، وتخليوه حتى كيخمر وتدخلوه الفران. هكا ملي تبغيو تدخلوه الفران ما ديروش فيه دوك التقيبات، كتشدو غير الموس وكتشرطوه هكا بالموس. والله البنات الا كيجي زوين، ومع ديك الخميره بلديه والنافع كيجي بنين. ما سخاش عليا، بقاو عندي شي 4 فطرنا منهم وبقاو. صراحة فطرت به غير انا، الدراري جابوا الخبز ديال الحانوت ما بغاوش ليا هذا الخبز، وراه بنين وزوين. ايوا الدراري عزيز عليهم داك الخبز ديال الحانوت والفرماج، اش غادي ديري؟ ما عندك ما ديري. انا كيعجبني هذا الخبز مع زيت العود، مع الزيتون، مع الزبدة بلديه، كيحمقني. المهم البنات هانتوما معايا ان شاء الله. ايوا خواتاتي ها هي الطاوه ديالنا، شوفوا ما شاء الله كيفاش جات، كتشهي البنات، كتشهي واحد المذاق. وهاد المطيشه cerise تتجي غزاله في هاد الطاوه هادي، كتجي زوينة حتى في الطاجين البنات. المهم اخواتاتي هنايا راه ملي جات بنتي من المدرسة راه خاضت شوية من ديك اللحيمه، نتوما كتشوفوا داك اللحم كيجي محمر ومجمر ما شاء الله. ايوا هادشي اللي عطا الله البنات، هذا هو النهار ديال اليوم، وشكرا لكم على المتابعة، وكنتمنى تكملوا الفيديو البنات، وخليوا لي داك ال like الزوين و les commentaires الزوين. يلا البنات كنتمنى لكم مسيره موفقة حتى نتوما ان شاء الله، واللي بغى شي حاجة الله يحققها ليه يا ربي. يلا البنات نخليكم مع السلامة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.